يسلمك ربنا يا رب، يسلمك ربنا اللي رديتنا، اللي يحبك ويشكرك يا رب، اللي رديتنا على بلادنا. يا حلالي يا مالك، بدي ارجع على داري، يا حلالي يا مالك، بدي ارجع على داري، ان شاء الله تسلموا يا شباب. الحمد لله يا سيدي. وين يا ابو انس يا غالي؟ ايش يا حلوه؟ ايش؟ هذا دخلناه بنار. يما الله يرحم حامد يما، الله يرحمه، كان هو اللي بده يستقبلنا اول واحد يما. حامد اول واحد كان بده يستقبلنا، الحمد لله فدا الوطن، الحمد لله الحمد لله يما، الحمد لله يما. طيب تطلعش هذا. يما يا حبيبي يما. يلا يا شادي. يا